لتكن f دالة عددية معرفة ب هنا f ل x تساوي x مربع على جوج ناقص x إذا كان x ينتمي إلى المجال صفر واحد، و f ل x تساوي x ناقص جذر مربع ديال x مربع ناقص x إذا كان x ينتمي إلى المجال ناقص ما لا نهاية صفر اتحاد واحد زائد ما لا نهاية. السؤال الأول على الاتصال ديال f في صفر وواحد، ثم قابلية الاشتقاق في صفر وواحد. Alors هاد الدالة هادي كنسميوها دالة معرفة بالأجزاء. شنو كيعني دالة معرفة بالأجزاء؟ كيعني أن إلا رسمنا المحور ديال x هنا غادي تكون ناقص ما لا نهاية، هنا زائد ما لا نهاية، ورسمنا الصفر هنا واحد هنا. Alors على المجال صفر واحد، يعني فاش كيكون x كينتمي لهذا المجال هذا المغلق، f ل x كيكون عندها واحد التعبير كتكون كتكتب بحال هكا: x مربع على جوج ناقص x. يعني الا بغينا نحسبو مثلا f ديال 0.5 اللي هو عدد كينتمي لهذا المجال 0.5، خاصني نستعمل هذه الكتابة هذه لأن x محصور بين صفر وواحد. بينما إلا خدام على المجال ناقص ما لا نهاية حتى لصفر اتحاد واحد زائد ما لا نهاية، alors في هذه الحالة الكتابة ديال الدالة كتبدل، يعني غادي خصنا نخدمو بالدالة x ناقص الجذر x أس اثنان ناقص x، ومن هنا أيضا نفس العبارة x مربع ناقص x. يعني إلا بغيت نحسب مثلا الصورة ديال العدد 10، خاصني نستعمل هاد الكتابة، يعني هاد الكتابة لأن 10 كينتمي للمجال. بغيت الصورة ديال ناقص 20 ناقص مليار، غادي نستعمل الكتابة الثانية ديال الدالة اللي كنسميوها معرفة بالأجزاء. Alors هاد الدالة هادي عندها جوج ديال النقاط فين كتكون غادية بالدالة اللي بالصفر ثم كتبدل الدالة اللي بالأحمر. إذا في هاد النقطة هادي في الصفر منين كتبدل الكتابة ديال الدالة، ثم النقطة واحد اللي حتى هي كتكون بالأحمر ومن بعد كتبدل بالصفر، يعني كتكون بهاد الكتابة وكتولي بهادي. خاصنا نشوفو الاتصال ديالها. Alors شنو هي الخاصية ديال الاتصال؟ ما عندناش بزاف. كاينة خاصية ديال الاتصال نكتبوها، خاصية ديال الاتصال كتقول لنا f دالة متصلة في نقطة x تساوي a، هذا يكافئ أن النهاية عندما يؤول x إلى a ناقص ديال f ل x خاصها تكون كتساوي النهاية ديال f ل x عندما يؤول x إلى a زائد، خاصها تكون كتساوي الصورة ديال العدد a. يعني ملي كنتكلموا على بين ان داله متصله ولا ادرس اتصال، خاصنا نحسبوا هاد النهايه هادي اللي هي النهايه على اليسار، على يسار a، ثم نحسبوا النهايه في a زائد، يعني عن يمين a، اوكي على يمين a، ثم نحسبوا صورة العدد a، وخاصهم بثلاثة يكونوا متساويين. Alors نبداو بالدالة ديالنا. نكتبوا هاد الدالة. Donc هنا f ل x تساوي x مربع على. جوج ناقص x. هادي ملي كيكون x ينتمي إلى المجال صفر واحد مغلق. ثم الكتابة الثانية هي x ناقص جذر مربع ديال x مربع ناقص x عندما يكون x ينتمي، هنا المجال كيبدا من ناقص ما لا نهاية كيمشي حتى لصفر مفتوح، اتحاد كيبدا من بعد واحد، يعني من واحد مفتوح حتى زائد ما لا نهاية. وندرسو الاتصال دابا في صفر. Alors l'étape الأولى ندرس اتصال F في صفر. Alors باش ندرسو الاتصال ديال F في صفر قلنا خاصنا نحسبو نهاية اليسار نهاية اليمين، هاد صورة العدد. Alors أولا غادي نحسبو النهاية عندما يؤول x إلى صفر ناقص ديال f ل x، يعني النهاية على يسار صفر. Alors على يسار صفر فين جات؟ صفر على اليسار، صفر على اليسار جانا هنا صفر، واليسار ديالو جا في هذا المجال هذا، إذا خاصنا نستعملو هاد الكتابة. Donc غادي نعوضو x يؤول إلى صفر ناقص ديال x ناقص جذر مربع ديال x مربع ناقص x عندما يؤول x إلى صفر. Donc نعوضو x بالقيمة ديالو غيعطينا صفر ناقص جذر مربع ديال صفر أس اثنان ناقص صفر، صفر، صفر أس اثنان ناقص صفر هو صفر، الجذر ديال صفر هو صفر. إذا مباشرة هاد النهاية هادي لقيناها تساوي صفر. Donc هنا ما عندناش شكل غير محدد، مباشرة عوضنا ولقينا النهاية. Très bien. نشوفو دابا النهاية على اليمين عندما يؤول x إلى صفر زائد ديال f ل x. Alors صفر زائد يعني عن يمين صفر، فين جا يمين صفر؟ صفر هو هذا، واليمين ديالو جانا في هذا المجال بين صفر وواحد، يعني صفر هنا اليمين ديالو جانا في هذه الدالة هذه، اليسار هو اللي بحر حسبنا، واليمين جانا في x مربع على جوج ناقص x. Donc نعوضو الدالة f ل x zéro plus على x أس اثنان على جوج ناقص x عندما يؤول x إلى صفر زائد. نعوضو في البسط غادي تعطينا صفر أس اثنان على جوج ناقص صفر. Donc هي صفر على في المقام جوج، صفر على جوج هو صفر. إذا لقينا النهاية في صفر زائد. اشنو بقى لينا؟ بقات لينا الصورة ديال صفر. راه باش نحسبو الصورة ديال صفر اللي هي اللي خاصنا f ديال a، الصورة ديال صفر خاصنا نشوفو المجال اللي كينتمي ليه صفر. ملي كنجيو لهذا المجال كنلقاو صفر مفتوح، يعني صفر ما كينتميش في هذا المجال هذا، هو اللي عندنا فيه صفر مغلق. اذا نقدروا نحسبو f ديال صفر هنا، نجيو نكتبوها ولدينا الصورة ديال صفر. غادي نجيو وغادي نعوضو صفر في هاد الدالة هادي، غادي يعطينا صفر أس اثنان على جوج ناقص صفر اللي هي في البسط صفر في المقام جوج، إذن هي صفر. إذن شنو لقينا؟ لقينا النهايات صفر ناقص صفر، صفر زائد صفر، و الصورة حتى هي تساوي صفر. Donc نكتبوها. إذن ال limite عندما يؤول x إلى صفر ناقص ديال f ل x يساوي ال limite عندما يؤول x إلى صفر زائد ديال f ل x يساوي f ديال صفر. نستنتج إذن أن حسب الخاصية ديال الاتصال أن f متصلة في العدد صفر. إذا نستنتج أن الدالة f متصلة عند النقطة x يساوي صفر. نشوفو دابا الثانية الاتصال في واحد. الاتصال في واحد، نجيو لهنا ندرس الاتصال في النقطة x يساوي واحد. donc نفس الفكرة، غادي خصنا نحسبو النهاية على اليمين هي على اليسار والصورة ديال صفر. alors نجينا لهنا نحسبو مثلا النهاية عندما يؤول x إلى واحد ناقص ديال f ل x. alors باش غادي نعوضو f ل x غادي نجيو للدوال ديالنا تعريف ونشوفو فين عندنا واحد ناقص، واحد ناقص هنا غتبين أحسن، واحد ناقص ديالو يعني على يسار واحد. اشنو هي الدالة اللي كاينة على اليسار ديال واحد؟ هي x مربع على جوج ناقص x. إلا رسمناها كتكون باينة مزيان عاد أحسن من إلا بقات غير بحال هكا. donc حتى هي كتبان لينا هنا إلا واحد على اليسار كاين هنا أحسن، واحد على اليسار ديالو. donc خصنا نعوضو ب x مربع على جوج ناقص x. donc هي نهاية في واحد ناقص ديال x مربع على جوج ناقص x عندما يؤول x إلى واحد. نعوضو غادي تعطينا واحد أس اثنان على جوج ناقص واحد. في البسط غادي تعطينا واحد، في المقام جوج ناقص واحد هو واحد، واحد على واحد هو واحد. إذن هذه هي النهاية في واحد ناقص. نشوفو دابا النهاية في واحد زائد ديال f ل x تساوي. alors في واحد زائد اش من نهاية، اش من دالة غادي ناخدو؟ في واحد زائد يعني واحد على يمين واحد. donc غادي ناخدو الدالة x ناقص جذر مربع et cetera. alors limite عندما يؤول x إلى واحد زائد ديال x ناقص جذر مربع ديال x مربع ناقص x عندما يؤول x إلى واحد، نقدرو نعوضو x بواحد غادي يعطينا واحد ناقص جذر مربع ديال واحد أس اثنان ناقص واحد، واحد أس اثنان هو واحد، donc غيعطينا واحد ديال واحد ناقص واحد، واحد ناقص واحد هو صفر. donc واحد ناقص الجذر مربع ديال صفر هو العدد واحد. إذن النهاية على يمين واحد هي واحد. نقدرو دابا نحسبو الصورة ديال واحد. الصورة ديال واحد يعني f ديال واحد تساوي. alors نشوفو الدالة فين عندنا نقطة واحد، واش كاينة في هنا ولا هنا؟ alors إلا شفنا هنا واحد كنلقاو واحد مفتوح يعني أن واحد ما داخلش. هنا إلا شفنا كنلقاو واحد مغلق يعني واحد داخل. إذا خصنا نعوضو في هذه. donc غادي تعطينا واحد أس اثنان على جوج ناقص واحد. donc في البسط واحد، في المقام جوج ناقص واحد هي واحد، واحد على واحد هي واحد. وهذه هي الصورة ديال العدد واحد. donc لقينا أن الصورة ديال واحد تساوي النهاية على اليمين تساوي النهاية على اليسار. إذا الاستنتاج هو أن الدالة متصلة في النقطة واحد.